عندنا تقريب شهرين، رانا في تقريب شهرين ورمضان على الابواب. على كل حال هذا الباءات الاربعة راهم زوج، راهم خرجوا على مازالوا الزوج هذوك رانا نحو فيهم كي دروس بكل دروس راشيين. ماذا بينا ولا عندهم الشهامه نتاع الرجال ما يخلوش ولاد الجزائر يتقاتلوا، يخرجوا. هذا اللي داروه رئيس يخرج، ولا عنده شهامه تاع الرجولة تاع الجزائريين يخرج، ما يقاتلش بين اولاد الجزائر.